أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلموا تسليما. جزا الله عنا سيدنا محمد وما هو أهله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في آخر كلامنا. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.